واخا الناس كيقولوا بزاف حوايج اخرين، يعني حنا في المغرب عندنا فكرة خايبة على رومانيا. بالنسبة لواحد النقطة ذكرتيها، وهي ان الناس عندهم فكرة خايبة على رومانيا، وكنسمعوا ايضا ان الدبلوم د رومانيا غير معترف به، ولا يعني كيقبلوا اي واحد. كاين هاد الافكار بزاف، انا سمعتهم قبل ما نمشي. العام اللي داز دخلت l'espace Schengen حتى هو، يعني ولات بحال فرنسا، بحال المانيا، بحال التجربة ديال ايراسموس كانت زوينة وخايبه في نفس الوقت. كيجيبوا لنا des entreprises اللي كيجيبوا لنا les projets ديالهم، كنا كنخدموا على des projets réels، يعني بحال ايه كيدخلوك في ال marché de travail وانت كتقرا en même temps. يعني expérience اللي مفيدة بزاف، تعلمت فيها بزاف د الحوايج في ال domaine القراية ديالي. كان عندنا des cours اللي très intéressants واللي très pratiques. جاتني صعيبة باش انني نتاقلم في بوردو، مليت فيها وما بغيتش نطول فيها. يعني مازال حنا كمغاربه عندنا فكرة بلي فرنسا راه بلاد زوين، فيه الخدمة بزاف، فيه les opportunités، ولكن المشكل اللي كاين حاليا في فرنسا انه كاينه la saturation. دار غادي تفيزيتيها انت باش تشوف واش غتاخدها، كيكونوا معاك بزاف الناس في نفس ال rendez-vous باش يفيزيتيوها، وفي التالي واحد فقط اللي كياخدها. يعني وتما فين اختاريت بلجيكا، لانها بلد اللي كيهضر بالفرنسيه، عندهم الهولندية ايضا، ولكن في بروكسل كاينه une grande majorité اللي هي فرانكوفون. دخل des entreprises كبار، واخا l'expérience ديالو قليله، لان مازال ما كايناش concurrence كبيرة في ال marché. بلجيكا مثلا عندها مشكل ديال sécurité. Donc في بلجيكا خدامه بنفس التخصص ديالك، ماشي بحال رومانيا.